والله يا خالد مو البيت على راسي وما عندي، الله يشهد علي. دموعك غالي. لا راتب لا معين، خليه يرضيني مقتدى السيد الكاظمي، لقمة خبز ما عندي اكل، وانا عندي مال جلطتين وقلب. فلشوا بيتك؟ اي هذا كله دموع علي لو ما ابني صار اسبوع. كفيلك الاكبر وعندي بنيه طالبه درت ابطلها، ما عندي فلوس مدرسه اوديها. يقول لي تطلعين هذا البيت يتفلش. وفلشوه. اي فلشوه، هذا وقع علي كليته. حتى القران هنا هذا. اي هو بري منهم القران، احنا بشارب الله وشارب مقتدى وشارب الكاظمي. بالاعدام حكموا علينا حرام. بالاعدام. كنت بعازه احتاج احد بس ما صدقني، الطبيب كاني طبيب من النطاني غير الناس الطيبة. ام حسين الله يكون بعونك بحق الحسين، والحسين دموعك غالية. لا رحم الله والديك. انت فدوه اروح لك. انت مو وليدي والله.